فقد خطة جايان في القضاء على هزيم الرعد وروجينا، وذلك بفضل خطة شاهين المضادة. أما هزيم الرعد فقد رقي إلى رتبة حاكم عام، وقد كان على وشك أن يتخذ أول خطوة على طريق توحيد المجرة. وتلك يا سيدي، وهذه رطل من كل نوع إذا سمحت. تفضلي، مع السلامة يا لان لان. شكرا. لماذا لم تنهض؟ هل أنت على ما يرام؟ أنا آسف، كنت أسير وقد فقدت توازني. ما هذا؟ أنت جائع جدا. نعم، أنا لم آكل شيئا منذ 3 أيام. ماذا تقول؟ إنني أشفق عليك. آسفة، لا أستطيع أن أطعمك منها أبدا، فقد اشتريتها من أجل الآنسة سيموني. تريدين مني أن أجد له عملا مناسبا؟ أرجوك يا سيد سانغرا كوساي ساعده، إنه فتى فقير ومسكين. ترى أي عمل سأجد له. أنت يا فتى، ما هو اسمك؟ أنا لينك سوكا من ضواحي هذه المدينة. اسمك جميل جدا أيها الفتى. أخبرني، هل تتقن عملا معينا؟ عملا معينا؟ للأسف لا أتقن أي عمل يا سيدي. سيد سانغرا كوساي، مع ذلك لينك سوكا ذكي جدا، وقد أخبرني أنه قرأ الكثير من الكتب الصعبة. يقرأ الكتب؟ ولكن قد تكون قراءاته بلا فائدة. نعم، الجميع يؤنبونني على تضييع وقتي في القراءة، يقولون إن علي أن أجد عملا ينفعني فذلك أفضل لي. صحيح يا بني، عليك أن تتقن عملا تنفع نفسك به وتنفع الآخرين، لكن هذا لا يعني أن تتوقف عن القراءة. اقرأ في أوقات الفراغ، فالقراءة تساعدك على فهم الحياة أكثر. وأنا لا أطلب إليك أن تقرأ كتب فن الحرب، بل اقرأ ما يناسبك. لكن يا سيدي لقد قرأتها. قرأت كتب فن الحرب 7 أيها الفتى؟ نعم سيدي. قرأتها كلها؟ نعم كلها. رائع. وأنت كم كتابا قرأت منها يا سيدي؟ أنا قرأت كتابا ونصف، ولكن قلبت صفحات الكتابين الثاني والثالث، لكني لا أحتاج إليها الآن. اسمع يا لينك سوكا، في الوقت الحالي سأجعلك تعمل في تنظيف الإسطبلات، وعندما أرى عملك أقرر ما إن كنت ستستمر. نجحت، حظا موفقا. شكرا جزيلا لك يا سيدي. لم أرك هنا من قبل. قل لي، هل أنت جديد؟ نعم، أنا جديد، فقد بدأت عملي في هذا المكان منذ هذا اليوم. وأنت، هل تعمل في هذا الإسطبل أيضا؟ نعم صحيح. أنا أدعى لينك سوكا. أنا سعيد برؤيتك. حسنا يا لينك سوكا، لقد تشرفت بمعرفتك. من أين أنت؟ أنا فتى فقير متشرد من ضواحي هذه المدينة، ولكنني سمعت الكثير جدا من الكلام عن شجاعة سيدك الرائع هزيم الرعد وقوته. الناس يحبونه كثيرا ويقولون إنه يمتلك قوة وشجاعة لا مثيل لهما. صحيح إنه شاب لكنه تفوق على الكبار. إنني سعيد بعملي لدى رجل مثله. إنه رجل عادي.
قليلا. إذا سمعك أحد فسيخبر الحاكم هزيم الرعد بما تقوله، عندها سيقطع رأسك. هيا يا صديقي، خذ هذه، يجب عليك أن تعمل بجد وإلا طردوك. نعم. تأخرت عليك. أهلا بالقائدة روجينا. القائدة روجينا؟ ليس من المعتاد أن تدعوني إلى نزهة. لقد فاجأتني دعوتك يا هزيم. شكرا. أنت هزيم الرعد. أنا هزيم الرعد ولن أقطع رأسك. أيتها القائدة، أريد أن أتحدث إليك وعلى انفراد. حسنا، أنا مستعدة. سوف أساعدك عندما أعود. حسنا، شكرا لك. لا أرجوك، عفوا يا سيدي الحاكم. يا إلهي، كم أنا أحمق. لم أركب الخيل منذ زمن طويل، فالعمل في جوجو لا يترك لنا وقتا لذلك. هزيم، أنا سعيدة لأنني رأيتك هنا في ناكيرو واطمأننت عليك. يبدو أن لديك موهبة خاصة في انتقاء الأصدقاء والأتباع المخلصين. المخطط الحربي الذكي شاهين وجميع الضباط الشجعان الذين حولك، كما أنك لا زلت تحتفظ بصداقة صخر وتاسكي. أنت شاب محظوظ جدا. سيدتي، أريد أن أطرح عليك سؤالا. تفضل واسأل. أنت ترين ما يفعله جادر الظالم، فلماذا تؤيدينه وتستمرين في ولائك له؟ أرجوك أخبريني فيما تفكرين. لا أؤيد جادر في أفعاله ولست موالية له، ولكنني مقاتلة وولائي الوحيد لجوجو. لكن جادر يحكم جوجو، وهذا يعني أنك تقاتلين لصالحه. لدي أفكاري الخاصة عن هذا الموضوع. أرجوك يا سيدتي، أرجوك حدثيني عن أفكارك. لا يا هزيم. أنت يا سيدتي من أخذ بيدي، وأريد أن نتابع الطريق حتى النهاية، لكن لأنني لا أعرف في ماذا تفكرين لا يمكنني أن أتابع الطريق، وأحلامي كلها سوف تضيع. هزيم، أنا لا أعرف ما الذي تحلم به وتفكر فيه تماما، لكنني أعلم أنك شاب شريف وطموحك كبير جدا بحجم المجرة. لكن اسمع، تحقيق الأحلام ليس أمرا سهلا. ستواجه الكثير من المصاعب والآلام، فالطريق إلى المجد لن يكون مفروشا بالزهور. أجل، وقد أكون الجبل الذي يقف في وجهك والسيف الذي يقضي على حلمك. احذر وكن مستعدا. إنني أحتفظ لك باحترام شديد وأتمنى لك التوفيق. الوداع يا هزيم. سيدتي، مهلا، انتظري. يا تاسكي، ما الذي تقصده بأنه لا يريد رؤيتي؟ لا، الأمر ليس هكذا أيتها الآنسة. عفوا سيدتي، تاسكي لم يقصدك أنت تحديدا. إذن ما الأمر يا صخر؟ وماذا حدث لهزيم؟ نحن أيضا نتساءل مثلك ولا نعرف شيئا. لقد حبس نفسه في غرفته منذ مساء أمس ولم يخرج منها حتى الآن.
كلما تحدثنا إليه يطلب إلينا أن نتركه وحده، ويأمرنا ألا ندع أحدا يدخل إليه ويزعجه. لم يحدث له شيء كهذا من قبل. هذا رائع، يعني أنه لم يرفض رؤيتي تحديدا. ابتعد عن طريقي أيها الأحمقان، أريد أن أدخل إلى هزيم. أنا أعرف أنه سيسر برؤيتي. ابعد، أرجوك. لقد أمرنا ألا ندع أي شخص على الإطلاق يدخل إليه يا آنسة. ابتعد عن طريقي. هزيم، ما الأمر؟ ليس من عادتك أن تحبس نفسك عن الآخرين. هيا ابتهج يا عزيزي، هيا. ما بك؟ أنا لم أرك من قبل عابس الوجه ومتجهما هكذا. ترى ما الذي يشغل تفكيرك؟ أخبرني، فقد أستطيع مساعدتك. هيا، لا تقل شيئا، ولكنني سأقدم لك نصيحة. اذهب حالا واغتسل بماء بارد، بعدها ستتحسن. يكفي، اخرجي ودعيني وحدي. لقد جعلته يتكلم. لا أريد سماع مزاحك السخيف، ابتعدي. هزيم، إلى أين تذهب؟ دعيني وشأني. هزيم، ما به؟ لماذا غضب مني مع أني حاولت مساعدته والتخفيف عنه؟ ربما أزعجه أسلوبك اللطيف جدا. ماذا تقولين؟ نعم، إنه يحبس نفسه ويرفض أن يقابل أحدا. هذا غريب، فالعزلة ليست من عادات هزيم الرعد. يبدو أن هنالك أمرا خطيرا يشغله. ترى ما ذلك الأمر الخطير يا سيد شاهين؟ ليس لدي أي فكرة. ربما لا شيء. سيد شاهين، أنت لا تعير هذا الأمر اهتماما جديا. طبعا، فأنا الآن مستغرق في عمل مهم، ولا أستطيع التفكير في شيء آخر. ما هذه؟ الصورة لم تكتمل بعد، ولكنها خطة حربية لغزو المجرة والسيطرة عليها. وضحت فيها كل شيء، مراكز العدو ومراكزنا وترتيب السفن وخطط المعارك واحتمالاتها. باختصار، أظن أنها الطريق التي سيسير فيها هزيم الرعد ونسير نحن معه. هذا رائع، سوف يفرح لينكسو كثيرا لو أتيح له أن يراها. ماذا؟ لينكسو؟ ومن يكون هذا؟ يا إلهي، يا لك من مهمل. سيدي، أنا آسف جدا، أرجوك سامحني. على كل حال هذا ليس وقت العقاب. تعال معي الآن. ما رأيك بها؟ خطط مدهشة، إنها محكمة البناء حتما، إنها رائعة. هيا أعطني رأيك، لا أنتظر مديحا منك. أنا لا أمدحك، إنه رأيي الصريح. ثم إنك مخطط حربي مشهور، ولا تحتاج إلى مديح فتى مثلي. ما الأمر؟ هل قلت كلاما يدعو إلى الضحك يا سيدي؟ حسنا يا لينك، سمعت أنك مهتم جدا بفنون الحرب وتقرأ الكثير من الكتب. إذن ما رأيك أن تقوم بوضع خطة بنفسك؟ ماذا تقصد بهذا يا سيدي؟ أريد منك أن تفكر جيدا في هذا الأمر وتضع خطة بديلة عن خطتي. هل تسخر مني؟ هنالك كثير من أساليب الحروب وكثير جدا من الخطط لغزو المجرة، وأي شخص موهوب مثلك يمكنه وضع خطة لذلك. صحيح، ولكن وسبق لك أن قرأت كتب فن الحرب ال7، وهذا يعني أن لديك أفكارا هامة. والآن حاول أن تخرج تلك الأفكار من رأسك، وهذا ليس صعبا. لا أدري إن كنت أستطيع فعل ذلك. لا داعي لهذا الخوف، حاول فقط. نعم. أريدك أن تضع خطتك بأقصى سرعة، وسوف يراها الحاكم هزيم الرعد عندما يتعافى. الحاكم هزيم الرعد؟ هل هو مريض يا سيدي؟ لا، يمكنك أن تقول إنه مكتئب. هذا غريب جدا، لقد كان سعيدا جدا ومبتهجا عندما رأيته البارحة. ماذا؟ وأين رأيته؟ لقد مر على الإسطبل مع القائدة روجينا، أخذا جوادين وذهبا. ماذا تقول؟ ذهبا وحدهما؟ أجل، وحدهما. الآن فهمت.
أنت عنيف جدا هذا اليوم. ما هذا الذي تفعله؟ كما ترى إنني أتمرن قليلا. هل تجرب؟ ما الذي فعلته يا شاهين؟ اهدأ. لينكسو، تفضلي. شكرا. هل تسير الأمور على ما يرام؟ ما بك يا لينكسو؟ لا شيء يا لان لان. لقد أحضرت لك الطعام بناء على طلب السيد شاهين. لكنك لا تعمل. نعم هذا صحيح. حاولت كثيرا لكنني لم أكتب خطة حربية من قبل، والمجرة واسعة جدا في جميع الاتجاهات. خطرت لي أفكار كثيرة مهمة لكني لم أستطع ترتيبها في خطة واحدة فضاعت مني. لا بأس، هناك حل سهل وبسيط. عليك أن تكتب الأفكار التي تخطر على بالك ثم مناقشتها وترتيبها. ولكن يمكنني أن أساعدك، وسوف أقوم بكتابة الأفكار التي تمليها علي. إنها فكرة جيدة. الآنسة سيموني تكتب بخط جميل. إنها معلمتي في الكتابة والقراءة. حسنا سأحاول. تبدو رجلا ضعيفا لا تدري ماذا تفعل. ما الذي حدث لطموحك يا هزيم الرعد؟ لم يحدث له شيء. سأوحد المجرة يا شاهين. وهل توحيد المجرة يتطلب تخريب البيئة وتقطيع الأغصان؟ اصمت، لا أريد سماع سخريتك. بل ستسمع. هزيم، خذ قرارك الآن. لا يمكنك تجنب هذا الطريق أبدا يا هزيم. ما الذي تقصده؟ أنت تعرف المواجهة مع القائدة روجينا. ماذا؟ كيف عرفت؟ بعد ذلك سينقسم أسطول جوجو إلى 3 أقسام: أسطول جازان، وأسطول جايان، وأخيرا أسطول بإمرة القائدة روجينا. وتبدأ المعركة. انتظر قليلا. ما الأمر؟ تقول إن القائدة روجينا سوف تقاتل إلى جانب جادر؟ نعم هذا الأمر مؤكد، فهي قائدة قوات جوجو ولا يمكن أن تتخلى عن مهماتها. ولكن هذا يعني أنها ستعادي القائد هزيم الرعد وتقف في وجهه. لا يمكن. إنها الحرب يا آنسة، وكل شيء فيها ممكن، ولهذا علينا أن نضع مشاعرنا الشخصية جانبا. ولكن لا يمكن. لا يمكن. لا أستطيع فهم ذلك. لماذا تريد القائدة روجينا أن تقف في طريقي؟ روجينا لا تقصد أن تقف في وجهك، ولكنها تقوم بواجبها. إخلاصها لعملها يحتم عليها أن تقف إلى جانب جادر. لكن جادر لا يحب جوجو، لقد دمرها وقتل الكثير من الأبرياء فيها. لا تدع تفكيرك يقف عند جادر يا صديقي. هذه المجرة واسعة جدا، وأنت الشخص الوحيد المهيأ لتوحيدها وإعادة السلام والهدوء إليها. هزيم الرعد، قم بواجبك. ولكن القائدة روجينا هي من أخذ بيدي ودافع عني ورقاني من جندي عادي إلى ما أنا عليه الآن. إنني مدين لها بالكثير، لا يمكن أن أقاتلها. اسمعني جيدا، أفهم مشاعرك، ولكنها الحرب يا هزيم الرعد. حتى روجينا لن تكون فخورة بك إذا تنازلت عن حلمك. لكل واحد منا مهمة، وعليك أن تنفذ مهمتك من أجل الناس الذين يحبونك يا هزيم وينتظرون أن تعيد السلام إلى المجرة. لا أستطيع قتلها، هذا شيء أكبر مما يمكن أن أحتمله. الحروب لا ترحم، وأحيانا يضطر المرء إلى قتال من يحب. هذه الفكرة كانت قاسية جدا على هزيم الرعد، لكن لا بد له من مواجهتها.